بصراحة جو سوي تريست بلا مانيير دو جوي. ما لعبناش اللعب تاع الجزائر، ما نقولوش اللعب جزائري لان احنا كنا نلعبوا بصفه لي جو الجيريان، مي كوم هما لاعبين اون اوروب ما لعبوش كيما موالفين يلعبوا ان جروب. علاش قلت لك انا عندنا ديزانديفيدياليتي عندنا بصح ان جروب ما عندناش. انا با اون غروند ايكيب، كنت نقولها لكم ما عندناش غروند ايكيب صح، مي الي لوزيتش لا سكري هذا لو جروب. تونس ما عندهمش اون غروند ايكيب بصح عندهم ان تري بون جروب. شفتهم كاش يلعبوا كوليكتيفمون في وسط الغاشي، يحبس بالون يلعبوا صغير علاه تخدموا عندهم ثقه ils étaient sûrs d'eux-mêmes. ولكن في المباراه لو نعاودوا نقولوا المباراه دخلنا مليح في المباراه، كنا احسن من المنتخب التونسي في البدايه، ولكن بمرور الوقت شاهدنا منتخب غائب، ما كانش هذيك الحراره، ما كانش ان ليدر. لاعبين راح نوصلوا بعد نتكلموا على الخطوط الثلاثه والاسماء، ولكن اللاعبين كانوا خارج الاطار، على غرار بن طالب، ديورا، غلام اللي ما شاهدناش مستواه، محرز. لا ما كانت سيتي الاسماء. لو سول اللي نجمو كان دار شويه على حساب اللي دار شويه الا ابراهيمي وداير سيتي ايرور اللي خرجوا. كنت خير مع هني، وهني قالنا غلطه ما تدخلوش انت 16 مينيت لافا، حبيت ديروا رون بلاص. قلت لك من الاول كي قلت لي غزال، قلت لك يا ودي انت كنت حاب هني يلعب. انا بيان سور غزال ما كانش في المستوى. علاش لونترينور ديسيدا غزال، بصح كي دير شونجمون ديروا لعبوا 45 مينيت. هني لي بيركيتو يبوجي، ما تعرفش من يسي سو بلاص، يعرف يبوجي، يعرف لي روميز. بون خلينا هذا في الشونجمون. انت قلت بدينا مليح، لان نقول لك رضوان الناس كي دير بالو صوت ماشي لا بريمير بال بارمي القدام، ناس بالو صوت ترجع للور تلعب كذا بور ماتر اون كونفيونس لي ديفونسور تاعك. نبدا نلعب شو لي تونيزيان قريب في لالين تاع لا سيرفاس وما يديجاجيوش، كانوا يلعبوا بالعقل، يستنى يروح. نبقى في المنتخب الجزائري، هل تعتقد بانه مسؤوليه المدرب جورج ليكاس اليوم كبيره؟ المره الاولى في المباراه الاولى حاولنا كيفاش نقولوا مباراه اولى معليش مع زيمبابوي، ولكن اليوم رانا امام حقيقه مره اننا لا نملك منتخب قوي بصراحه. لا ما نملكش منتخب قوي، ماشي ليكاس عنده شهرين، لكن المدرب عنده اللمسه تاعو. ايه بالعقل رضوان، المدرب عنده شهرين اللي جا، ما نمسحوش فيه الموس. لا تقول لي الشونجمون ما عرفش يديروا با مال دو شوز ما عرفش يديروا، مي عنده شهرين او ثلاثه ماكسيموم، شهرين ونص ما ينجمش. ننجم نقول لك لو فات لي في عام تغيير تاع ثلاث مدربين، هذه ما لازمش تكون في سيليكسيون ناسيونال. صارت في الشامبيونا تاعنا هذا اللي يلعبوا به تصرا يتبدلوا حتى 20 عادي، بصح الفريق الوطني ما تنجمش تغير 3 زونترينور في عام. ولهذا اللاعبين تقريبا كلهم ما داروش. وزيد حاجه، تونس عندهم ان فون جو، الجزائر ما عندهاش ان فون جو. الجزائر تلعب باسي، حكمها المحرز يسيك كش ما يكروشي كش ما يسونطري، تحكم ابراهيم يسيك كش ما كل واحد يسي يدير وحده. علاه نقول لك دي زانديفيديال ما خدمناش هذاك لو جروب، وقلتها لك لو جروب اللي با اوموجين. شوف لو البارح قلتها لك والله العظيم نحلفها لك اليوم، اللي نوزيش باش ريسا سي با حاجه ولا نوزيش ما هو كروم، ما هو موايا كيما نقولوا باش ما نقصوش، ولكن لا ديسيبلين تبدا كي تلحق للريغروبمون في لوتيل في الكار في الاخر ما كانش اللي ما لازمش، ما كانش تسحلو بلاصتو لازم بلاصه يقعد. الجروب تما اللي تخلق ان جروب، بصح كي تولي دير ديفيرونس فافوريز اكس و ايكغيك الجروب يتكسر. بالتالي المدرب عنده دور. نعم. وزيد هنايا انا واش ما نتكلموا كان عليه خاطرش بالخيتر دار لي دو فوت هذوك، بصح اليوم مندي اسكو مندي هكذا كيكوفري جوار كي راح يسونطري. راح نجوا للمباراه نعاودوا ندخلوا بعد في الماتش بالتفصيل. سامي العماري طري ديسو شفنا المباراة مع بعض رفقة علي بن شيخ وحسين اشيو في هذا البلاطو. تكلمنا قبل المباراة اون ايتي كونفيون كومام، قلنا امام تونس سي ان ديربي سي با الماتش ميم ماتش تاع زيمبابوي. مي اليوم كي كنا نشوفوا المباراة مع بعض شفتك طري تريست، كنت تريست ديسو بار لو كومبورتمون تاع لي جوار تاعنا. اسكو اليوم ما عندناش فريق ولا ما عندناش مدرب؟ انا تلفت لي بصراحه ما عندناش مدرب ولا سياسه كامله لازم تتبدل تاع المنتخب الوطني ما الذي حدث اليوم امام تونس. شوف انت قلت باللي جي تي تريس، مي بون انا سي با لو ريزولتا كي ما تريس.
راح يوم ما راح واحد حليلوزيتش. لماذا؟ ماشي كواحد حليلوزيتش الشخص لانك قادر تجيب مدرب في المستوى يخلفه، لانه جبنا مدرب ماشي في حجم المنتخب، اللاعبين ولاو يتحكموا في المنتخب ولاو يتحكموا في رئيس الاتحاد الجزائري لكرة القدم. اليوم ندفعوا ثمن السياسة الفاشلة تاع رئيس الاتحاد الجزائري لكرة القدم في تسيير المنتخب الوطني وليس في تسيير كرة القدم. لانه صحيح محمد روراوا قدم لكرة القدم، جلب لاعبين ربما من فرنسا، حاول كيفاش يقنعهم بطرق مختلفة ما تهمناش على بالنا كيفاش جابوهم، لكن نقولوا ضعهم في ظروف مثالية، لكن خطأ باستخداماته العشوائية للمدربين وايضا بتدليل اللاعبين. لماذا كمال مهوي من فترة قصيرة كان الكثير من الناس والكثير من الاعلاميين يهللون لروراوا يوم كنا ننتقد؟ لماذا كل الناس الان في لحظة سقوط المنتخب الان يقولوا روراوا؟ حكيم السيد قدم ايجابيات للمنتخب الوطني، لكن في نفس الوقت هو مسير ناجح. عرف يسير هيئة واسمها اتحادية الجزائرية لكرة القدم، لكن ما عرفش يسير المنتخب، اداه للهوية. لانه اليوم اللاعبين تغلبوا عليه، ولاو لاعبين يحكموا تصرفات ما نلقاوهاش في الفريق تاع الاحياء. ضلوا يكريتيكوا في البطولة فيها فضائح فيها، ولكن في المنتخب يصيروا فضائح اكبر. سياسة التعتيم البارح شجار بين لاعبين، صحيح انه يحدث في كل المنتخب هذا كان غير مسموح في الجزائر باش لاعبين يتضربوا. الان لاعب ما يتقبلش التغيير يخرج يضرب. الان مدرب كان يدي 14,000 أورو، يعني مدرب كان يلعب في فريق من الدرجة الثانية، ماشي يلعب لكن فريق من الدرجة، كيف يلقى نفسه بين عشية وضحاها مدرب لمنتخب جزائري مونديالي؟ الآن هذا بريكولاج، تجيب لي رايفات 5 سنين حابس ومن بعد تنحي تجيب لي كنز. كان كأنه في حلم لما اتصل به البعض كان يقول بأن جورج ليكانز خيار الآن لما جاز على الجزائر مرة ثانية قد يكون أصلحا بعد تجربة. هذا ما كان يقوله الكثير. ليكانز يقول لك مصطفى معروض على نوادي جزائرية هنا ما حبوش يدير. السيد ما كانش خدام، كان في بطالة ومن بعد حكم منتخب، حكم فريق من الدرجة. أنت كنت معارض لجورج ليكانز من قبل؟ أنا كنت معارض أنا معارض للسياسة، ما يهمنيش الأسماء. أنا كنت معارض لجلب جورج ليكانز من قبل كمال مهوي؟ أكيد بهذا المستوى، لأنه ما جاب لناش اسم خلعنا به، جاب لنا اسم واحد ما يعرفه ولا واحد كان ينتظر في جورج ليكانز. اليوم جاب لنا مدرب المنتخب أكبر منه، خطير اللي هو عيبك شي خطير جدا. اسمح لي نتكلم اليوم. أنا إلا بارطاجي في الريزو سوسيو حفيظ الزميل حفيظ نحترمه على كل حال زميل، ماشي باش ننتقدوا. يعني شوف إلا بارطاجي نوتيفيكاسيون في الفيسبوك قال لك بالليك اللاعبين داروا لا رينيون، على بالك انا كي نسمع داروا رينيون على بالي بالليك صرا كارثه. قال لك باللي كيزون ديسيدي يهديو الفوز لمحمد روراوا. عفوا سأقاطعك حتى لا أعطي لا لك ولا لحفيظ دراجي، وإذا كان ممكن اتصل بحفيظ دراجي في الحين إذا عندك الرقم طبعا. سمح لي قال لك يهديو للجزائر. خليني نقول لك قال لك أعطي للجزائر ولمحمد روراوا اللي يعاني بوحكة. تفضل لك قل ما تشاء. الأشخاص اللي يعرفوا كرة القدم ياك ils ont soutenu le mal ساندو المال تاع اللي كان يدير روراوا في كرة القدم الجزائرية. ياك انا كي نسمع من بين من ما يقدروش انا كي نشوف حفيظ دراجي سياسيا او يدير دي بابي اكستراوردينير او يقول لكم كيفاش الشعب ما زعفش من التقشف، زعف من الماتش تاع زيمبابوي، ومن بعد يهضر على تو الموند ما يهضرش على المسؤول الاول روراوا. علاش النفاق؟ انا اون ديريكت معاك باللومي سالته سؤال على لي بورطابل، واش تقول على في دون كومبيتيسيون لي جوور او لي تكونسونطري او يلعبوا بلاي ستيشن باسكو يعرفوا غير يلعبوا بلاي ستيشن في التيران، ما يعرفوش يلعبوا فينالمون. ياك واحد ما يقول الحقيقه علاش والشعب على بالو يلوم هذو اللي كانوا يسوتنيو. باسكو قلتها لي كنت حمل روراوا ما عرفش كره القدم وكان يعرف كره القدم لا جينيراسيون كيما هذه يجيب لنا كرون اونترينور. هل انتظرت هذه النتيجه اليوم خصوصا امام المستوى المتواضع المنتخب الجزائري امام زيمبابوي؟ هل كنت تنتظر في هذا الدرب ان يخسر المنتخب الجزائري بثنائيه؟ اولا مبروك للمنتخب التونسي، لم نكن ننتظر هذه الخساره. يمكن ان نقول بان المنتخب التونسي سرق منا هذا الفوز، يعني تحسن اداؤنا ولكننا فوجئت الجماهير الجزائريه بخيبه امل. لعل كنا نتامل ان تكون هذه النتيجه نتيجه ايجابيه للجزائر، لكن مع هذا وبكل روح رياضيه
النهاية نقول مبروك لأشقائنا التونسيين وفرصة للمنتخب الجزائري في المباريات المقبلة، ولو قلنا أنه حظوظ التأهل للدور المقبل ضئيلة جدا. إليك الخط زميلي خالد. شكرا زميلي حسين بوصالح، كنت معنا مباشرة من الجزائر نقل نبض الشارع بعد الخسارة الأولى في هذه الدورة 31. أيضا الشكر موصول لزياد سالمي كان معنا من تونس العاصمة. بالطبع انتهت المباراة بفوز المنتخب التونسي بهدفين